عرفكم على حالي؟ لا أنا بحكي عربي عن جد. اسمي وان هو تشونغ، اسمي الكامل وان هو إنسوك إلبونغ يونغ وون تشونغ. ما كانت نكتة. أبوي كوري، أمي فيتنامية، مولود بالسعودية، عشت بالأردن، وهلأ دلوقتي عايش بدبي. طول حياتي وأنا صغير هلأ كان عندي هدف واحد بس، إنه يكون إلي معاملة مواطن عربي. إنه مع إنه شكلي غير، بس أنا كنت حاب أكون زي أي عربي تاني، بس بوجه زي هيك. وباسم زي وان هو. الحياة ما كانتش سهلة حتى بأبسط الشغلات. مرات بكون جعان، برفع التليفون أعمل طلبية دليفري، أنا مرحبا، واحد بيتزا مارغريتا، واحد سلطة، واحد diet Pepsi. أيوة الاسم وان هو. ها؟ وان هو. شو؟ وان هو، وان هو. كليك، توت توت توت. حتى أيام زمان ما كان في لا iPhone ولا سامسونج ولا موبايل، كان في حاجة اسمها تليفون البيت، التليفون الأرضي. بدك تحكي مع حد ترفع التليفون تطلب البيت، الشخص اللي برد عليك تطلب الشخص اللي بدك تحكي معه. مرة بدي أحكي مع صديقي عادل، رفعت التليفون، رد والده لعادل، بقول له مرحبا عمو، عادل موجود؟ بقول لي عادل موجود بالغرفة. مين أقول له؟ وان هو. حبيبي هو بالغرفة. مين أقول له؟ وان هو، وان هو. قال لي حبيبي قلت لك بالغرفة. قلت له sorry عمو، أنت عم تفهمني غلط، أنا كوري مش عربي، اسمي وان هو، مش عم بقول وين هو، فينه. قال لي آه، أما أنتوا أساميكوا تحفة. يا عادل رد على هذا صاحبك نتنياهو. أنا بدي أقول لكم سر تاني، سر صغير. أنا بتعرفوا عامل زي إيش؟ أنا عامل زي البطيخة، من برا أخضر من جوا أحمر. فأنا من برا كوري بس من جوا عربي. وحاب أقول لكم أنا فخور 100% إن أكون عربي زي زيكم.